سي بون. قلنا ان دوكيمون اللي هو فيرج هو هذا. فوالا غادي نامبورتيو فيه دي طابل. فوالا نمشيو للدوسي ديالنا تي بي. فوالا انا عندي مثلا كرييت هاد لي طابلو ديجا عندي انا هاد لي طابلو في اكسل. هاد لي طابلو هما عندي طابل مثلا سالاري. فوالا ها هو لي سالاري اللي عندي هما سالاري. الماتريكيل ديالو لو نو ديالو سالاري اي الاي دي ديال السالاري. بالنسبه مثلا اكسيدون ها هي عندي لاي دي د لاكسيدون لا دات l'heure de l'accident, la durée شحال وقفات l'importance ديالها et le matricule. هادو كله هاد l'importance et la idée de l'importance et le matricule ce sont des clés secondaires اللي هما ديال الطابل d'importance ولا الطابل matricule. نفس الشيء عندي طابل d'importance حتى هو غادي نلقاوه. هادشي اللي درناه البارح غير هادشي. هاد لي دوني ما عمرناهمش انا زدتهم انا هنا. عندي لو تيب دامبورطونس اي لاكسيدون لاي دي ديالها. فوالا اي لو سيرفيس. فوالا هو لو سيرفيس. عندي 4 سيرفيس بلي زاي دي ديالهم. قلنا غادي نديرو لامبورطاسيون. فوالا غادي نجي نفيرمي هاد لو طابلو هذا. فوالا ونجي دوني اكسترن. دوني اكسترن ندير اكسل اي فوالا باركورير. نمشي للدوكيمون اللي عندي انا. عندي في البيرو نقلب على دوسي تي بي. ها هو نبدا الطابل الاولاني اللي هو سالاري. كليكي عليه اوكي. امبورتي لي دوني سورس دون ان نوفيل طابل دو باز دوني. والاخرانيه عطاني لي. علاش ما عطانيش داك ديال ديجا اون طابل؟ حيت ما كاينش شي طابل عندي انايا في هنا في اكسس. ديجا عندي يلاه زيرو طابلو هنا. داكشي عطاني جوج ديال لي شوا. فوالا يعني غادي ندير واحد الطابل جديد. فوالا افيشي لي فوي لي دوني. عندي فوي وحده فيها سالاري. لافيشاج ديال لي بلاج نومي. فوالا سويفون. عندي البروميير لين كونتيان لونطيت ديال لي كولون. يعني هاد البروميير لين ما غاديش يحسبوا ليا لانه سولمون هذا غير لي زونطيت لونطيت ديال لو طابل سالاري ديالنا. دونك غادي نكوشي هادي. الا ما كانش عندي داك لونطيت كندير لك وكيحسب لي هذا كوم 1. فوالا سويفون. هنا لو تيب ماتريكيل. عندنا ماتريكيل شنو التيب ديالها؟ تكست كور بويسك انه فيه لي لتر اي لي شيفر. دونك غادي نختاروا تكست كور. سويفون. هنا بالنسبه الكلي بريمير. الكلي بريمير قلنا بان لو ماتريكيل ديالي ما كيتعاودش. دونك جو شوازير انا لو ماتريكيل هو كوم ان كلي بريمير. ما غاديش نخليه يدير ليا هو. فوالا ان كلي بريمير اللي هو لو ماتريكيل. من بعد غادي ندير سويفون. طابل غادي نسمي ديجا لو ميم نو اللي عندي هذاك غنسميه طابل سالاري. اي فوالا جو تيرمين. فوالا فيرمي. فوالا ها هو الطابل ديالنا. نكليكي عليه يعطيني نفس لي دوني اللي كاينين في الطابل اكسل اللي كان قبيله. فوالا نديرو لامبورطاسيون ديال لو دوزيام طابلو. ها هي دوني اكسترن. شنو كتب شي ما عرفتش انا شنو كتب شي. هنايا جاني شي ميساج. بلال قال لك كنسمع غير الصوت. لا واش كتسمع بلال غير الصوت؟ مازال كتسمع غير الصوت؟ اصلا كنشوف حتى الفيديو ولكن تقيل الاستاذ كيتوقف بزاف. لا تقيل المشكل عندك من الكونيكسيون تاعي ماشي
فهمتي؟ يعني الكونيكسيون اللي عندك نتايا هي اللي تكون ثقيله شويه. ولكن راه كاين اونغوجيسترومون، هنايا راه باش شنو سميتو الا ملي تسالي ممكن تفرج فيه. فوالا اون كونتيني. لامبورطاسيون ديال لو دوزيام طابل اللي عندنا هو اكسل. فوالا هنا هو عطاني لو تروازيام شوا. قبيله ما كانش عطاني هذا اجوتي ان كوبي دي زونغوجيسترومون على طابل سويفو. مزيان. دابا غادي ندير امبورطاسيون ديال لو دوزيام طابل ديالنا. فوالا غنجي دابا سيرفيس ouvrir importer dans un nouvel table. Voilà. Suivant. Première ligne toujours هو l'entête ديال les colonnes et les ID نخليها ك ID de service. Voilà. ID de service. Et suivant. نسميه table service. Voilà, je termine. Voilà, table الثاني ديالي Z. Et voilà. Ajouter une autre libka. Il y a accédant. L'importance, ajouter accédant là. Suivant. Et suivant, terminé. Voilà, troisième table d'IRI. Voilà. Accédant. Maintenant, ajouter le quatrième table, les bralia, l'importance. Suivant. Suivant. Et suivant. Terminé. Voilà. أنا ساليت دابا l'importation ديال les données ديالي. بيان. دابا بقات لينا لا relation entre هاد لي طابل اللي عندي. فوالا relation. Ajouter les 4 tables. Fermer. Ou d'abord créer une relation entre les tablettes. Voilà. Créer. Matricule. Créer. ID de service. هادشي راه كامل درنا البارح، راه غير ان بتيت ريفيزيون هادي. اي كريي. فوالا. هنا صوبت لا رولاسيون ديال لي طابل ديالي. دابا اليوم شنو غادي نشوفوا؟ غادي نشوفوا لي روكيت ديال لو تري وديال لو فلتر. لي روكيت ديال لو تري اي لو فلتر. لي روكيت دو تري اي de filtre. Voilà, enregistré. Je ferme. Et voilà. D'abord, les roquettes. Qu'est-ce qui صلاحوا لنا هاد لي روكيت؟ هما كيما شفنا ميم شوز تقريبا بالنسبه دوك لي طابل ديناميك كروازي. دوك لي طابل ديناميك كروازي اللي كنا درناهم في اكسل بور تري ولا بور فلتري واحد لي دوني. عندنا واحد لا كونتيتي ديال لي دوني. فوالا عندنا مثلا هاد لي دوني نديرو مثلا ابليكيو لو فلتر الاولاني. مثلا بغيت انا جو فو افيشي مثلا لي ليست دي زاكسيدون لي ليست دي زاكسيدون افيك لو نود سالاري اي لا دات. يعني بغيت نافيشي انا غير لا دات والسالاري و لاكسيدون شنو هي. سي بون. فوالا غادي نجي مثلا نجي كري كما كنا شفنا البارح. كري شنو عندنا هنا؟ طابل اللي كنا شفنا المره اللي فاتت. دابا غادي نجي لهنا كرياسيون دو روكيت. هاي كرياسيون دو روكيت. كرياسيون دو روكيت. فوالا جو كليك ويعطيني لي طابل اللي بغيت نخدم عليهم. انا شنو بغيت؟ لي زاكسيدون ياك افيك لو سيرفيس اللي كينتمي ليه salarié et le salaire. Voilà. Donc, il y a des relations, puisqu'on a des relations
بيناتهم قبيله. هاد لي غولاسيون ديما كاينين. فوالا اول حاجه شنو بغيت انا؟ بغيت لو سالاري مزيان. اون فوا لو سالاري شنو بغيت لو نون ديالو، يعني بغيت السميه ديالو تافيشا ليا. شنو غندير؟ كنكليكي غير دو فوا فوق من لو نون ديال السالاري. فوالا اون فوا كتكليكي دو فوا كيتاجوتا ليا السالاري هنايا لتحت. شنو بغيت انايا؟ لا دات ديال هذيك لاكسيدو، لا دات ديالها. غنجي عاوتاني في لاكسيدو نكليكي دو فوا مزيان. نجي عاوتاني للسيرفيس اي شنو بغيت انا؟ لو سيرفيس. فوالا مزيان. انا ساليت دابا لا روكيت ديالي بغيت نافيشيها، كندير لها افيشي بحال هكا. فوالا انا شنو عطاني؟ لو نو لا دات اي لو سيرفيس. فوالا انا بان لي هاد الديستريبيسيون ماشي هي بغيت نقادها، نقدر ديبلاسي هاد السيرفيس. بغيت لو سيرفيس انا اي لا دات ديال لاكسيدو. بغيت نديبلاسي ما بغاش يديبلاسي، ما عرفتش علاش ما بغاش يديبلاسي. المهم ماشي مشكل. فوالا انا ديبلاسيت ديال. المهم كاين بليزيغ ميثود بوغ لو ديبلاس. فوالا بديت الديسبوزيسيون اللي قلنا قبيله ما لقيتهاش مزيانه، بغيت نعرف الديسبوزيسيون. يعني بغيت الاول هو السيرفيس، بغيت لو نوت سالاري سيرفيس عاد لا دات. فوالا مزيان. هذه هي لا روكيت الاولانيه ديالنا. سي بون. انا هاد لا روكيت بغيت ندير لها اونغوجيستري. شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون غادي ندير فوالا غنكليك على هاد اونغوجيستري وغادي نسمي لا روكيت ديالي. غادي نسميها فوالا. هيا نسميها روكيت. روكيت مثلا اكسيدون اي سالاري. فوالا هي كتعطيني لونغوجيسترومون. دابا واخا ندير فيها ميلادي اون فوا نكليكي هنا كتعطيني لا روكيت اللي دات قبيله. سي بون. هذه لا روكيت الاولانيه. مثلا دابا سيبوزون انني بغيت ندير اون اوتر روكيت. مثلا بغيت نافيشي هاد لا روكيت هاد اللي افيشيت قبيله هنا مثلا ديبليكيها. فوالا هي كوبي منها شتي راه لو ميم روكيت شتيها نفس لا روكيت. انا شنو درت؟ باش اوليو باش نعاود نكليكي عاوتاني كرياسيون روكيت ودين اجوتي مثلا نوت سالاري سيرفيس دات، درت لي هذه غير كوبي كولي باش تعطيني لو ميم روكيت وانا غادي ندير عليها دي فلتر. دابا واش مفهومه هاد لا ميثود اللي درت دابا؟ حد هنا مفهوم؟ جاوبوني واش حد هنايا مفهوم؟
واخا نعاودوا هاد لي روكيت، نعاودوا هاد لي روكيت نمسحوها كاع نعاودوها. فوالا اون فوا لو سيبريمي، نسيبريميوها. سيبريميو حتى هادي. فوالا اي اون فوا ريبيتي هاد لو با اللي درنا دابا. فوالا قلنا لا كرياسيون دي روكيت. لا كرياسيون دي روكيت كنمشيو لكري اول حاجه، كنمشيو لكري، من بعد كنجيو لونغلي روكيت وكنكليكيو على كرياسيون دو روكيت. فوالا اون فوا كنكليكي عليها انا شنو هي لا روكيت اللي بغيت. لا روكيت اللي بغيت انا هي بغيت انا لا ليست دي سالاري avec la date d'accident et le service لاش كينتميو هاد لي سالاري فين خدام. مزيان بغيت انا داك لو سالاري لا دات د لاكسيدون ديالو اي لو سيرفيس فين كيخدم. دونك شنو بغيت؟ دونك لو سالاري هو الاول كاين، لو سيرفيس ديالو اي لاكسيدون. مزيان فوالا هما عطاوني لي 3 طابل لي انا بغيتهم. شنو بغيت انا؟ قلنا بغينا لو نود سالاري، ما بغيتش انا الاي دي د سيرفيس ولا لو ماتريكيل د سالاري، انا بغيت لو نود سالاري. يعني غنكليكي هنا فوق لو نود سالاري دو فوا. فوالا اين فوا كتكليكي عليه هنايا دو فوا كتلقى تهبط لتحت هنا تلقاه. فوالا تلقى هنايا لو نود سالاري. مزيان سيبوزو ان كاع انت غلطتي وكليكيتي على ماتريكيل بغيتي تشونجيها كتجي تشونجيها من هنا. فوالا انا مثلا غلطتي وكليكيتي على ماتريكيل سي بون، بغيتي تشونجي ما بغيتيش ماتريكيل بغيتي لو نود سالاري كتجي هنا شي فلاش وكتجي لو نود سالاري. مزيان من بعد شنو بغيت؟ بغيت لو سيرفيس لين كينتمي هاد لو سالاري. فوالا كنجي عاوتاني كليكي هنا سيرفيس ونكليكي دو فوا. اين فوا قلت كنكليكي دو فوا فوق من السيرفيس كيهبط عندي سيرفيس هنايا هادي هي لا روكيت ديالي. من بعد شنو بغيت؟ لو تروازيام كريتير هو لا دات ديال لاكسيدون. يعني لا دات كنجي هنا ما بغيتش لور د لاكسيدون، ما بغيتش هاد لا دوري، بغيت لا دات. كنجي دونك لا دات لاكسيدون كنكليكي دو فوا. فوالا ها هي لا دات لاكسيدون. اين فوا كنسالي انا لا روكيت ديالي كنجي كندير ليها افيشي نشوفها هاد لا روكيت مزيانه سي بون. فوالا ها هي لا روكيت اللي بغيتها لو نود سالاري لو سيرفيس لا دات. مزيان الا عجبتني هاد لا روكيت صافي هادشي اللي بغيت انا كندير ليها سوفغاردي. بانت لي خصني مازال نزيد نقادها كنرجع هنايا ونجي نقادها. مثلا انا بغيت انا يعطيني لو سيرفيس بار اوردر. فوالا لو تري بار اوردر كرواسون افيك لا دات حتى هو بار اوردر كرواسون ونجي ندير افيش. فوالا ها هو عطاني لو سيرفيس بلا دات ديالو، لو سيرفيس بلا دات ديالو. دابا بان لي مزيان بان هاد لا روكيت مزيانه كنجي ندير ليها اونغوجيستري. فوالا ونسميها روكيت مثلا ديال سالاري افيك لا دات اكسيدون جو كونفير. دابا دونك هادي هي لا روكيت ديالي. دابا الا درت ليها انا فيرمي عاود جيت لا روكيت نلقاها هي النيت. مزيان صافي. دابا انا بغيت اون اوتر روكيت، دابا ندوز اون اوتر روكيت. مثلا بغيت انا نافيشي لي سالاري اللي كينتميو مثلا لو سيرفيس كونطابيليتي بلا دات لاكسيدون ديالهم. الا شفت انا هذيك اوليو باش ندير هذا نديروها بدو ميثود. لا ميثود الاولانيه نجي هنايا كريي وندير كرياسيون دو روكيت وندير اكسيدون طابل عاوتاني د سالاري اي طابل د سيرفيس. هادو ثلاثه ديال لي طابل غادي ناجوتيهم اي فوالا. من بعد قلت بغيت لو نود سالاري، بغيت لو سيرفيس اي بغيت لا دات ديال داك لو سالاري. مزيان نافيشي هاد لا روكيت. قلت انا بغيت غير لو سيرفيس ديال كونطابيليتي. كنجي هنايا وكنجي لو سيرفيس هنا كريتير شنو بغيت انا كونطابيليتي. فوالا عطاني هذا زيرو. علاش عطاني زيرو؟
ما عطاني حتى واحد. دونك هاد الكونطابيليتي اللي كتبت انا راه خاطئه، لا كونطابيليتي اللي كتبت راه خاطئه. فوالا هي كونطابيليتي عندي انا باكسون، ماشي علاش عطاني كونطابيليتي خاطئه. دونك نرجع لو كريتير ديالي، غادي نمشي لهنا ونجي نكتب ليه هنا كريتير كونطابيليتي. قلب على او اكسون، او اكسون كاع ما عندي انا كاع في الكلافي هاد او اكسون. معليش واخا نديرو نوتخ ميثود باش نكوبيوها حنا كاع. شو داك سيرفيس اي جو فاليد. نشوف دابا افيشي اي فوالا ها هما غادي افيشيو ليا الناس اللي عندهم لا كونطابيليتي. سي بون. دابا هاد لا روكيت مثلا دابا نسوفكارديها. فوالا ها هي اونغوجيستري وندير لها روكيت، روكيت سالاري ديال الناس ديال كونطابيليتي اي جونغوجيستر هاد لو كريتير ديالنا. مزيان. انا قلت كاينه هاد لا ميثود، كاينه ميثود اخرى. فيرمي هذا، فيرمي هذا. ديجا عندي انا لا ميثود الثانيه، ديجا انا عندي هاد لا روكيت ديال لي سالاري مزيان بلا دات ديالهم. انا الا بغيت غير الناس ديال نديرو مثلا دابا ناخذوا سيرفيس اخر مثلا. شنو هو السيرفيس اللي كاين؟ ناخذ مثلا سيرفيس ار اش. جو فو افيشي مثلا لي سالاري ديال لو سيرفيس ار اش. قلت انا جو افيشي لي سالاري ديال لو سيرفيس ار اش. ديجا عندي انا اون روكيت اللي هي جلوبال اللي هي هذه. شنو كندير؟ غادي نجي غادي ندير لها غير كوبي. ها هي كوبي. نجي هنايا نكليك تما ندير كولي. فوالا ويعطيني نسمي هذيك لا روكيت. شنو غنسميها انايا؟ غنسميها اون روكيت. ها هي وراه ديجا عطاني اون كوبي ديال هذيك لا روكيت. غنسميها مثلا سالاري دات سالاري الناس اللي عندهم لا كونطابيليتي ديال ار اش. باردون فوالا ار اش. جو كليك كنكليكي عليها غنلقاها نفس لي كريتير ديال هذه. مي انا شنو بغيت؟ ما بغيتش هاد الناس كونطابيليتي وديستريبيسيون وترونسبور، بغيت غير الار اش بوحدهم اللي نافيشيهم. دونك غادي نمشي هنايا افيشي ونجي لهنايا سيرفيس ولا لو كريتير اللي بغيت هنا في هاد الكريتير وندير غير ار اش. اي جافيش. فوالا وغادي تافيشاو لي غير الناس ديال لو ار اش ونونجستريها. فوالا ها هي جو فير. مزيان حدنا. مزيان.
مزيان غير عاودوا تخدموا مع ثاني واحد شويه غادي يبانوا لكم باسكو ملي تعاودوا تخدموا بليزيغ فوا غادي يبانوا لكم مزيان فوالا اجوتيو دابا دوطخ روكيت مثلا دابا هاد لي روكيت انا اللي غادي نعطيكم دابا مثلا هاد لو فيشي اكسل وانتم ديروا لهم لامبورطاسيون ديال لي دوني كما خدمنا من الاول وتبداو ديروا هاد لي روكيت انا نسيت لكم لي روكيت كاملين اللي غديروهم وديك الساعه غادي نتوما تابليكيو هاد الطراباي اللي درنا سي بون نجيو دابا مثلا بغينا نوت روكيت مثلا بغينا الناس اللي عندهم لي زاكسيدون مثلا اللي وقعوا بغينا غير لي زاكسيدون اللي وقعوا مثلا في السميات ديال لي سالاري واللي وقع لهم لي زاكسيدون مثلا في 2015 باردون باغ اكزومبل مثلا 2015 فوالا نجيو نديرو كرياسيون دو روكيت شنو بغينا سالاري اكسيدون صافي هادشي اللي بغينا ما بغيناش لو سيرفيس ديالو شنو بغيت لو نوت سالاري دات داكسيدون بون فوالا غندير افيشي شنو غادي افيشي ليا هو هنا غير افيشي ليا كلشي هذا شنو بغيت انا بغيت غير الناس اللي عندهم 2015 اللي موقع لهم 2015 هاد 2015 كاين بليزيغ ميثود بوغ افيشي هاد 2015 انا نعطيكم اسهل ميثود اللي هي غدير ايطوال 2015 اي تو فالي كتجي دير افيشي هنا اي فوالا 2015 تقدر كاين نوتخ ميثود كتجي هنايا نقدر تجي هنا تمسح هذا الشيء ودير مثلا دير لي مثلا اونتر مثلا لو 1 2015 et le 31 12 2015 et puis valide وكتجي هنا ودير لها افيشي فوالا باردون علاش هذا ما عطاناش وي درنا واحد ليرور هنا شفتوه او ما درناش هنا سلاش 31 12 فوالا جو فاليد نشوف افيشي فوالا هو عطاني غير 2015 كاين بليزيغ ميثود باش دير هاد لوبسيون ديال 2015 نجيو مثلا دابا نوتخ روكيت اونجستريو هادي مثلا لا روكيت ديال 2015 ندير لا اونجستري نديرو مثلا هنا سالاري نسميوها روكيت ديال لي سالاري اكسيدونتي اون 2015 فوالا جو فير مزيان دابا بغيت مثلا نجيو لنا واحد لامبورطونس لا اكسيدون فوالا لاكسيدون كاين شي وحدين مثلا شي وحدين درنا ايرور هنايا وما عمرناش هاد لا ديغي باغ اكزومبل ما عمرناش لهم لا ديغي ديال الاي تي تي يعني لانتربسيون طون دو طرافاي ما عمرناش فوالا بغينا نافيشيو حنا لي روكيت على هاد لو طون اللي هو ما عامرش غادي نجي تو سامبلومون نجي ندير كرياسيون روكيت شنو بغيت مثلا انا اكسيدون سالاري اي فوالا شنو بغيت انا لو نوت سالاري اي هاد لا ديغي اي تي تي هاد لا ديغي اي تي تي غادي نجي نافيشينا فوالا غادي افيشي ديالو لو نوت سالاري افيك هاد لا ديغي انا شنو بغيتي افيشي ليا غير هادو اللي ما عندهمش اللي خاوي اللي عنده هذا خاوي غادي نجي افيشي ولهنا هاد لا ديغي غادي نجي لو كريتير ديالها غادي ندير ليه هنايا نول اي جو فاليد اون فوا كان افيشي هو افيشي نول سي بون نجي نمسحها غادي يرجع لي كيما كانت فوالا ورجع لي كامل نجربوا هذيك جربوا une autre méthode نديروا هذيك لي entre دو غيومي واش تعطينا لا ما عطاتناش دونك خصك دير نول فوالا هي نول اي جو فاليد كنمشي لافيشاج كتعطيني فوالا هي ما كاينينش اي جو سوفغارد هاد لا روكيت ندير لها سوفغاردي ها هي روكيت سالاري اللي عندهم يغي نيل
فوالا. جي مثلا انايا بغيت une autre requête par exemple ناخذ une autre requête ناخذ une requête اللي هي composée. فوالا فيرميو هذا فيرميو هذا. فوالا بغيت انا دابا نافيشي les salariés qui appartiennent au service مثلا comptabilité qui ont un accident مثلا en 2015. C'est bon? Voilà, نجي création de requête. بغيت انا السالاري وبغيت لو سيرفيس ديالو l'accident. C'est bon? نديرو مثلا حتى لامبورطونس نديرو على حتى هي ان فيلتر. فوالا نديرو البروميير فيلتر. شنو بغينا حنا؟ بغينا لو سالاري لو نو ديالو افيك لو سيرفيس ديالو ياك لا دات ديال لاكسيدون اي لامبورطونس ديالها. غادي نافيشيو هذا. فوالا شنو غافيشي لنا هو هنا لو نو لو سيرفيس ديال لو سالاري لا دات ديالو اي لامبورطونس ديال ديك لاكسيدون. انا شنو بغيت؟ قلت انا بان بغيت لو سيرفيس مثلا شنو عندي هنايا شحال من سيرفيس كاين. نديرو مثلا سيرفيس ترونسبور. بغيت نافيشي غير لو سيرفيس ترونسبور. فوالا نجي بغيت انا ترونسبور غير لو سيرفيس ترونسبور جو فاليد افيشي. فوالا هو عطاني غير لو سيرفيس ترونسبور. من بعد انا بغيت لو سيرفيس ترونسبور واللي وقعت لي في 2015 ايطوال 2015 اي جو فاليد جافيش. فوالا ها هو لو نو ترونسبور دات داكسيدون 2015 اي لامبورطونس ديال لاكسيدون. دونك فيها جوج ديال لي فلترات. جو سوفغارد. فوالا نسميها مثلا ان روكيت سالاري ديال ترونسبور اللي عندهم اكسيدون في 2015. فوالا اي جو فاليد sauvegarde, je ferme et voilà. بارك علينا من هاد لي روكيت. جونغوجيستر هاد لو فيشي هذا ديالنا. انا غادي نصيفطو لكم دابا. Cette action va demander Microsoft Access à valider la presse papier. Oui, ماشي مشكل. نديرو اريت ديال هاد